67 عاما أو 70 عاما إلا 3. ولهذا يمكن الإنسان أن يقرأه بصعوبة ودقة لا مزيد عليه. قال ثم إن الأستاذ سار إلى لكنو وهناك عالج واستشفى، ولكنه كالشفاء كامل لم يكن في مقدره، فرجع إلى ديلي وكان أقام في كشنغنج وهي حارة في ديلي. ولما علمت أنه أقام قريبا منا سرت إليه فلقيته فسر غاية السرور ببرودي عنده، وأوصاني أن أزوره ما دام مقيما هناك كل يوم صباحا، فكنت أسير إليه كل يوم. ومرة لما كان مسرورا بي وبأشغالي قال إني أريد أن أكتب لك إجازة بخط يدي، فقلت كيف وأنت عميت؟ فقال لا كيف ما كان، فأنا أكتبه بهذا العمى. فكان كتب على ورقة، جئته بورقة وكنت أغرف له القلم بالحبر فكان كتب في أول إجازته أجزت للولد الصديق العلامة، ثم الكلمات الأخرى نسيتها كلها، ولعلي أذعت نسخة هذه الإجازة لما كنت في بيشاور نحو سنة 17 لا لما كنت في لاهور قبل نحو سنة 20 للمسيح، يعني ما بين سنة 13 إلى 20. هذه 7 الأعوام ونحو نصف السنة كنت أمضيتها في بيشاور، حيث لا أدري كيف أذعت، كما أذعت كثيرا من الأوراق التي كانت عندي وأنا أتأسف عليها. ولكن على كل حال الإجازة التي كان أعطانا قبل هذه المدة بذات أشهر التي لا تزيد على 3 فيما أظن، هي موجودة عندي إلى الآن، وإن كانت هذه أيضا أصابها محو وشطب وخلل، ومع ذلك موجود يقرأ وإن كان بدقة. وعلى كل حال فالذي يحيرني في هذا الأمر أن بيني وبين الإمام الشوكاني رجلان أو أستاذان، الأستاذ شيخ الرابية حسين بن محسن، وكان له أستاذان، الأول القاضي محمد الشوكاني الذي كان قاضيا بصنعاء، والآخر محمد بن ناصر الهازمي المحدث العلامة، وهذان كانا قرأ على الشيخ الإمام الشوكاني. فهذه المدة التي لا تقل عن 225 عاما لا يوجد بيني وبين الشوكاني إلا رجلان فقط في هذه المدة الطويلة. فهذه خصوصية أو مزية تتعلق بهذه الإجازة. ولا أدري إذا كان أحد من تلاميذ الإمام الشيخ حسين موجودا حيا يرزق في هذه الأيام، لا في باكستان ولا بالهند، إلا رجل بلغ من العمر 95 عاما، وهو السيد عبد القادر الغزنوي الذي يقيم في حيدرآباد بمحلة لطيفآباد، وكنت أراه وألقاه قريبا كل عام مرة أو مرتين. ومن حسن الحظ أنه كان قرأ على الشيخ سنة 26 و300 وألف من الهجرة،
وكنت أنا أيضا قرأت عليه، ولكن الفرق بيني وبين السيد عبد القادر أنه كان شابا نشيطا، وكنت إذ ذاك ولدا لم أجاوز 18 عاما من عمري. خير، وعلى كل حال فأنيج هذه البنت التي هي اسمي عطية خانم. لا، عطية بنت خالد. خير، عطية بيغم أو خانم كما يقولون هنا، أو مدام عطية كما يقولون عطية لي. بنت خليل. وكانت قرأت علي بعض أحاديثها قبل اليوم بأنه شهر 6 أشهر أو أكثر. وأنا تتقن العربية، تدرسها هنا في الماجستيكا، وأنا أرجو لها النجاح والفوز والفلاح إن شاء الله في العمل. وأنا أجيز لها أن تروي عني كل ما رويته عن شيخ جده، لأنها هي عتية بنت صديقي الشيخ خليل بن السيد محمد بن الشيخ حسين بن محسن. فالذي بيني وبين أبي جده رجلان، كذلك أنا بيني وبين الإمام الشوكاني رجلان، وهذه المدة لا تصلح لأن أذكرها قياسا إلى المدة التي أمضيناها بيني وبين الإمام الشوكاني، وهما رجلان في مدة أو في ظرف 200 عام و25 عاما. والحمد لله، وأنا أرجو الله أن يوفقها لما يحبه ويرضاه. آمين.